السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد إن شاء الله. تتمة الدرس ديال حساب التكامل. هاد الفيديو هذا غادي نخصصو التقنية ديال المكاملة بالأجزاء اللي كتمكننا من حل بعض التكاملات اللي هما صعاب أنهم يتحسبوا بلي ميثود اللي شفناهم في لا فيديو بريسيدونت ديال الدوال الأصلية، يعني أنني نقلب على علاقة الشقاق بين هادوك لي دو فونكسيون. هادو سو سون دو فونكسيون، يعني دالتين مختلفتين، يعني ماشي جوج دوال من ميم ناتور، يعني دو بولينوم ولا دو لوغاريتم ولا شي حاجه بحال هكا. المهم هما دو فونكسيون ديفيرونت، يعني ما يمكنش انني نطبق دوك العلاقات اللي شفناهم في لا فيديو بريسيدونت. يعني هنايا باش نستعمل هاد المكمل بالاجزاء غادي نتريتي دو زيكزامبل هما اللي غادي يعاونوني باش انني نشرح هاد المكمل بالاجزاء. اختاريت هادو حيتاش ما صعابش بزاف، ساهلين، غادي يعاونوني باش انني نشرح لا فيديو او بلي فيت بوسيبل. يعني ما نكومبليكيش لي كالكول، حيت الهدف ديالنا حنا نفهموا لا ميثود، ماشي نكومبليكي بلي كالكول. ابري ملي تفهم on peut faire des exercices très compliqués اللي فيهم سينوس، فيهم كوسينوس، فيهم لارك طونجونت، لارك سينوس، لارك كوسينوس، لي بغيتو على حساب لي زيكزامان ديالكم في المراقبه. اما الامتحان الوطني غير الالين والاكسبونونسيال ولي بولينوم، هادشي اللي ممكن يتحط لك في لي زانتيغرال. داكوغ، يعني في المكامله بالاجزاء ولا في هذه التقنيه سا نيسيسيت انك تجبد واحد في دو اكس وواحد يو بريم دو اكس. هاد الجوجات هادو ما تنجبدوهمش الياتوار، يعني كنجيو كنقدر تنقول يو دو اكس هي اكس، يو بريم دو اكس هي اكس، و الين دو اكس هي في دو اكس. كاينه واحد التقنيه كيقولوا ليها البيس. يعني هادو باغ بريوريتي هادو ما كيكونوش عندكم بزاف، هاد السينوس كوسينوس وهادو لي زارك، لارك طونجونت، لارك سينوس، لارك كوسينوس. داكوغ، سون لي زارك اللي غتخدموا بهم بزاف هما هاد الثلاثه هادو: الين، بولينوم، اكسبونونسيال. باغ بريوريتي كاين لي لين والبولينوم. لي لين هو اللي كنسبق كنحطو في دو اكس، كاين ليكسبونونسيال والبولينوم، البولينوم هو اللي كنحطو في دو اكس، كاين لي لين والاكسبونونسيال. لي لين هو اللي كنحطو في دو اكس، والاخر كنحطو يو بريم دو اكس. ملي تنقدر نحط هادو راه ديريكتومون راه كلشي كيبقى غير دي كالكول وسهل. داكوغ. كاينين دي كيسيون كيقولوا لي الا جاب الله غلط وحطيتهم غالطين، حطيتهم مقلوبين، لو ريزولتا غادي يكون عندك صحيح، ولكن غتزيد عليك لي كالكول، غتزيد عليك. سيبوزون هنا دابا مثلا هنا نورمالمون الين سابقه، يعني الين سابقه يعني هي اللي غادي نحط في دو اكس، يعني الين دو اكس، وهنا غادي نحط اكس. لو قلبتهم حطيت في دو اكس هي اكس، و يو بريم دو اكس هي الين دي اكس. هنا شنو خصني ندير؟ نورمالمون خصني نحسب في بريم دو اكس وخصني يو دو اكس. يعني هنا كندير لي الشقاق وهنا كنجبد الداله الاصليه. الا درت هنا الين دو اكس خصني نجبد ليها الداله الاصليه. باش نجبد الداله الاصليه ديال الين دو اكس خصني ندير عاوتاني مكامله بالاجزاء، هي براسها خصها مكامله بالاجزاء. داكشي علاش الناس قلبوا ولقاو هاد لا سوليسيون هادي، باش بلاصه ليتيديون ما يجي ويبدا يحط ويبدا يقول شكون هي السهله، شكون هي. كاين اللي كتكون عنده ديريكتومون بار ديفو كيشوف شكون هي السهله اللي جبد ليها الداله الاصليه ديالها. باينه بلي اكس هي السهله نجبد ليها الداله الاصليه ديالها، نحطها في يو بريم دو اكس ونجبدها. ديما كتحط يو بريم دو اكس لا فونكسيون بين هاد الجوج هادو اللي كتبان لك ساهله تجبد ليها الداله الاصليه ديالها. شكون؟ واش اكس ولا الين اكس؟ اكس بيان سور، حيت عرفنا حنا بلي اكس راه الداله الاصليه ديالها هي اكس اس 2 على 2، كنزيد واحد في الاس وتنقسم عليه، هذه عرفناها. والاشتقاق ديال اي فونكسيون تكون صعيبه تكون سهله، الاشتقاق راه تتعرفوا ليه. دونك الين دو اكس هي 1 سور اكس، باينه. داكوغ. دونك لانتيغرال ديالك كيفاش غادي يكون اي ديالك ابري هاد هادشي اللي حطيتي. يعني هاد الحطه هادي راه ماشي كل واحد وكيفاش كيحط، باش ما تمشيش للفيديو واحد اخر وتلقى شي واحد حط بواحد الطريقه اخرى وتقول هذا غلط ولا الاخر غلط. لا، كلنا غنلقاو الميم ريزولتا، وكل واحد وكي كتبان ليه سهله، وكل واحد وكي كتبان ليه غادي يشدها في راسو. داكوغ. دونك انا امون افي كتبان لي هادي، وواحد اخر غتبان لي واحده اخرى، ما كاينش مشكل. اي ديالك شحال غتساوي؟
اي ديالك في هاد لوكا غتساوي الداله الاصليه لقيتيها كاينه ديال هاد لا فلاش هادي، هاد الشومان الاول، يعني هادي في هادي، يعني في دو اكس فوا اي دو اكس. لي بورن ما نساوهمش من واحد لجوج، ناقص لانتيغرال من 1 ل 2 ديال u دو اكس، يعني هاد الشومان هذا chemin 2 ديال u de x fois v' de x. D'accord, fois v' de x. u de x fois v' de x. ما تنساش دي دو اكس. الا كدير لانتيغرال بلا هاد دي دو اكس راه بحال ماشي انتيغرال. علاش كتانتيغري نتايا؟ علاش كتانتيغري؟ واش فهمتيني ولا؟ علاش كتانتيغري؟ ما يمكنش تانتيغري غير هكاك. داكوغ تري بيان. نقدروا نكتبوها اون كادر. هذه هي العلاقه. الا كنتي حاطه هاد الحطه هادي ما تهزش هادي وتحطها ليا في سميتو، ولكن اون جينيرال سي كوم سا. اون جينيرال سي كوم سا. داكوغ. دونك هنا كنجي نعوض اي ديالي، كنجي تنعوض يعني الين دو اكس اكس او كاري سور دو. الاقواس مهمين. راه المصحح ما تيعرفش واش هاد اكس او كاري سور دو داخله مع الالين ولا ما داخلاش. باش غادي يعرف هو؟ كيفاش غادي يدير يعرف؟ ما كانش معاك نهار الامتحان، ما عارفش شنو في عقلك. دونك ديما وضح للمصحح. المصحح كنحطوه بعض المرات في دي سيتوياسيون اللي ما تيقدرش واش يعطي واش ما يعطيش، واش يدير مزيان واش ما يديروش. دونك ماشي اي مصحح يقدر يدير المزيان، وماشي اي مصحح يقدر ما يديرش المزيان. دونك يفو فيغ اتونسيون وندير داكشي اللي عليا خصني يدار باش ما نطيحش في هاد لي سيتوياسيون اللي هما صعاب بزاف. دونك الين دو اكس او كاري الاقواس ديالي وضحت الامور، ناقص لانتيغرال من واحد لجوج ديال هاد لي دو فلاش هادو اللي هي اكس او كاري على جوج في 1 سور اكس. غتمشي ليا اكس مع اكس وغتبقى ليا غير اكس سور دو دي دو اكس. باينه تري بيان. هذه الداله الاصليه ديالها باينه. دونك الين دو اكس توجور لي بارونتيز اكس او كاري سور دو من 1 ل 2. هنا انا ولدي ما تنوريكش غير كيفاش، ما كنوريكش غير لا سوليسيون، ما تنوريكش غير التقنيه ديال المكمل بالاجزاء، ولكن كنوريك حتى كيفاش تحط الجواب في الامتحان الوطني باش انك تربح النقطه كامله. حيتاش باغفوا كنجي للدار مورا الامتحان الوطني كندير شي حسابات، كنقول لا هذه نقطه هذه جوج هذه ثلاثه، كنجمع كنقول لو مينيموم غنجيب واحد 15. كنجي نهار تصحيح نهار لي ريزولطا كنلقى جيب 10 ولا 9 ولا 7 كاع. علاش اخويا؟ حيتاش كتجي انت كتقول هذه جاوبت عليها صحيحه دونك عندي لا نوت كومبليت. لا، كاين المصحح اللي ينقص لك 0.25 ما بينتيش ليه، ينقص لك في هذه شاك فيها، ينقص لك هنا، وفي الاخر تلقى نص النقطه مشات لك غير في لا ميثود افيك لاكيل تو ريديج لا كيسيون ديالك. باسكو لا ميثودولوجي حتى هي تتلعب دور كبير في الامتحان الوطني، كيفاش انني كنحط الجواب ديالي باش نربح النقطه كامله. داكوغ. ناقص الداله الاصليه ديال هذه هي اكس اس 2 على اي 2. في هاد اي 2 هذه هي 4. ما نساوش شحال من واحد كينسى راه هادشي راه كيوقع. هادشي كيوقع. اش ملي كيجيب هادشي هو اننا ما كنترينيوش على لي كالكول. شحال من واحد دابا غادي يوقف هنا بريباراسيون ديالو كيبريباري طاح في شي امتحان وطني قال بلاتي نخدمو، كيخدمو كامل الاجزاء حتى لهنا تيقول صافي سالي. نو، tu n'as pas encore terminé اخويا، tu n'as pas encore terminé. خاصك مازال، خاصك تريني على لي كالكول. لا ميم شوز في الفيزيك، لا ميم شوز كطيح في شي علاقه مثلا فيها الفيتاس ايغال شي حاجه على شي حاجه، ابليكاسيون نيميريك ما كديرهاش، التطبيق العددي ما كديروش. علاش؟ ما كترينيش راسك على لي كالكول. وراه التطبيق العددي عليه نقاط اخويا، راه ماشي العلاقه اللي عليها النقط، راه التطبيق العددي عليه نقط. الا مشيتي تضيعتيه راه ضيعتي عليك واحد ال 25 ولا نص النقطه، باغفوا تكون نص النقطه. داكوغ. دونك بنادم يتريني شويه على لي كالكول بحال هادو. دابا تمشي لك الناقص والزائد راك عارف هذا الناقص كيدخل كترجع زائد، تمشي لك غير اشاره لانتيغرال كامل ويقدروا يحسبوا لك غلط. داكوغ. دونك سواي سيريو واحد شويه
وخدم داكشي كيفاش خصو يتخدم، خدام كمل خدمتك، ما تخدمش ودير لي فور ومن بعد تضيع النقاط فابور. داكوغ. دونك هنا كنجي تنعوض، يعني كتولي الين دو، دو او كاري هي 4 سور دو هي دونك دو الين دو ناقص، ناقص اش؟ واحد، يعني الين واحد زيرو غنمشي ليها هادي كامل ناقص زيرو. داكوغ. ناقص، ناقص هنا خصني نحل القوس، باسكو الا كان ناقص ديما حل القوس، حيت الا دخل الناقص غيكون زائد اللام، ما حل القوس تا يبان لك داكشي هنا. هنا جوج او كاري 4 على 4 واحد، ناقص واحد، واحد على 4. شتي هاد الناقص الا دخلت هنا تولي زائد، كاين اللي ما يديرش القوس هنا وغيخلي هاد الناقص وغيكادري الريزولطا ديالو، والريزولطا ناقص الين دو ناقص واحد زائد ان كار. ها لو ريزولطا ديال اي ديالك. ها انت جاوبتي على لانتيغرال ديالك بسهوله، ما فيش عناء ما في والو. هذه هي المكامله بالاجزاء، غيان كو سا. كاينه شي حاجه صعيبه تتعرف هذه تتحطها في الامتحان ديالك، كتعرف لا فونكسيون شكون الاولى شكون الثانيه، كتحطهم، كديري في وحده، كتجبد الداله الاصليه الاخرى، كتحط العلاقه ديالك، كتولي تتعوض. الانتجرال هذا اللي كيكون هنا تيكون ساهل، ما تيكونش صعيب، تيكون ساهل، كتجبدو دغيا فاسيلمون بلا مكامله بالاجزاء، بلا والو. بارفوا في لي كيسيون ديال دي زيكزيرسيس اللي كديروهم، ديال دي زيكزامان اللي غديروهم في مراقبه مستمره، بارفوا خصك دير مكامله بالاجزاء جوج مرات ثلاثه المرات. امتحان وطني بارفوا غالبا هذيك كتكون في السينوس وفي الكوسينوس، هذوك لي فونكسيون بزاف. ولكن بارفوا حتى في هادو تقدر دير مكامل بالاجزاء، كاينين دي زيكزيرسيس اللي خصك دير مكامل بالاجزاء جوج مرات باش توصل لو ريزولطا. يعني ملي كتحفظ لانتيغرال حتى هو خاصو مكامله بالاجزاء بوحدو، كتخرجو بوحدو وكدير ليه مكامله بالاجزاء وتتلقى الريزولطا وتجي تتعوضو هنايا عاد تتلقى لو ريزولطا ديالك. داكشي علاش كنقول لك خصك دير لي كالكول ديالك، باسكو بارفوا كتجر هذا تمشي تحسبو بوحدو وتردو هنايا، والناقص والزائد والناقص ديالو بوحدو هو، وهذاك الشيء كيترون ليتيديون وما تعرفش كيفاش يخدم او سان ديكزامان هاد لي كالكول هادو، وكيدير دي زيغور. داكوغ. نطريطيو ليكزامبل الثاني جي باش نفهمو مزيان هاد لا ميثود هادي. جي شحال قلنا؟ جي قلنا هي لانتيغرال من 0 ل 1 ديال اكس موان 1 اكسبونونسيال اكس دي دو اكس. كتجي لهنا كتشوف شكون اللي سابق، شكون اللي سابق البولينوم، هي اللي كنحط في في دو اكس، يعني كنحط في دو اكس. هادو هاي تسميات تقدر تسميهم اللي بغيتي. في دو اكس كنحط اكس موان 1 البولينوم. داكوغ. u بريم دو اكس كنحط اكسبونونسيال اكس، وكنجبد هنا في بريم دو اكس وهنا u دو اكس. في بريم دو اكس هي واحد، الشقاق ديال هذه هي واحد، u دو اكس هي نيت المام. اكسبونونسيال عارفين لا ديريفي اللي الشقاق ديالها راه هي وحتى الداله الاصليه راه هي، ما كاينش شي حاجه كتبدل. كنجي هنايا اشنو غندير؟ فو فيغ اتونسيون. هنايا غادي نجي لجي الداله الاصليه، قلنا هادي في هادي، دونك اكس موان 1 اكسبونسيال اكس من 0 ل 1 ناقص لانتيغرال مناش من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال اكسبونونسيال اكس دي دو اكس. صافي باينه. دابا كتجي كدير اكس موان 1 اكسبونونسيال اكس من 0 ل 1 ناقص الداله الاصليه اكسبونونسيال اكس من 0 ل 1، حيتاش الداله الاصليه ديال اكسبونونسيال اكس هي نيت اكسبونونسيال اكس. كنجي كنعوض، واحد ناقص واحد زيرو مشات، 0 موان 1 يعني موان 1، حيت اكسبونونسيال 0 سي 1. داكوغ. ناقص اكسبونونسيال ديما حل القوس، اكسبونونسيال 1 سي او ناقص واحد. دونك غتدخل هاد الناقص، دونك غتولي واحد ناقص واحد ناقص او زائد واحد. هذا هو الجي ديالك، هذا هو الجي ديالك. هنا تنسد لا بارونتيز، ساليت لي ريزولطا ديالي. هذه هي لا تكنيك مكامله بالاجزاء. حاول تفهم لا ميثود، وابخي في لي زيكزيرسيس راه غير هادشي كيتزاد، يعني كيتزاد لي كالكول. يعني راه قلت لك بارفوا هاد لانتيغرال هذا اللي كتلقاه وسط لانتيغراسيون باغ بارتي ولا مكامله بالاجزاء، خصك دير مكامله بالاجزاء واحده اخرى ثاني مره باش انك تلقى هذا.
وهذا خصك تعزلو بوحدو عاوتاني تسميه ك، وتجي لهنا وتقول ك ايكالا هذا سا نيسيسيت حتى هو واحد المكمل بالاجزاء، وتنحط ليه نسمي حاجه اخرى مثلا نسمي اف دو اكس و جي بريم دو اكس، وندير اف دو اكس وهذا، ونجبد ليه حتى هو، عاد نجي نعوضو هنايا اي ابخي غنجبد جي ديالي. بارفوا في الكوسينوس والسينوس كتلقى هادي بزاف، هادو في الدوال المثلثيه في الانتغرال كتلقى هادي هي الجينيت، هاد الانتغرال هذا في مكامل الاجزاء كتلقى هذا هو هاد الجينيت، كتردو لهنايا عنده الناقص كيرجع هنا كاين اللي زائد، يعني كيولي جي زائد جي اللي هي 2 جي كتساوي هادشي هذا، يعني كتجيب جي كتساوي هادشي هذا على جوج، صافي تتحسب هادشي هذا وتتقسمو على جوج فاسيلمون. هادشي اللي كيتحط بزاف سواء في امتحانات ديال المراقبه المستمره سواء في الامتحان الوطني، هي كو سا. وصلت نهاية لا فيديو، ما نطولش عليكم بزاف. سي vous avez des questions n'hésitez pas de me contacter dans les commentaires ان شاء الله. انا je vais faire le tour ان شاء الله، وإلا لقيت des questions je vais répondre à toutes les questions posées. يلا bon courage، الله يسر الامور.